الراجل اللي احنا رايحين له بقى النهارده ده متخصص قوي في الحاجات البلدي. هتقول لي يعني ايه يا عم خالد؟ اقول لك ان الراجل ده احنا جايين له من اخر الدنيا. تعالى كده. خلينا متفقين ان الاماكن المستخبيه دايما بتطلع عظمه، والنهارده جايب لكم عظمه كبيره قوي. دي احلى واعظم كنافه في حياتي دقتها، واللي انت شايفها دي مش كريمه لباني، دي قشطه يا معلم. لا ومش بس كده، ده كمان شغالين بسمنه بلدي، واللي جنني اكتر يا جماعه ان هم شغالين بشوكولاته اوريجينال، يعني النوتيلا نوتيلا يا جماعه، والاسعار عندهم بتبتدي من 35 جنيه. كميه قشطه على مانجا على حاجات كتيره دمار شامل. واحب اصدمك بقى واقول لك ان انا ما بحبش الكنافه، بس دي اعظم كنافه دقتها في حياتي، واللي اكتشفته ان الكنافه دي معموله بالطريقه الخليجيه، علشان كده السكر بتاعها مظبوط. بص انا مش هقول لك المكان ده جامد قوي، لا انا هخلي الناس تتكلم. انا كده انا عايزك تجرب، عايزك اي حاجه، جرب اي حاجه. مانجا يا عم، انت مكسوف ولا ايه؟ كل مانجا، كل رايك بأمانة ربنا. ها جامده قوي، جميله والله. خد بقى، ما يغلاش عليك، احلى مسا عليك. والمكان ده يا جماعه اسمه كريزي كنافه، وعندهم كميه